اقتباسات عن الطبيعة بالإنجليزية. اقتباسات عن الطبيعة. اقتباس اليوم. اقتباسات الطبيعة. يبدو أنه قانون من قوانين الطبيعة غير مرن ولا يرحم. إن أولئك الذين لن يخاطروا لا يمكنهم الفوز. وأخيرا الشتاء مع رياحه العاصفة، وستكون الأرض كلها مغطاة بالثلج. الأحداث في هذا المجال بعيدة عن متناول التنبؤ الدقيق بسبب مجموعة متنوعة من العوامل في العملية، وليس بسبب أي نقص في النظام في الطبيعة. لأن كل شخص عاش هناك قد أتى أخيراً ربيعاً لن يراه أبداً، ثم المجد في الينابيع التي هي لك. من جهتي لا أعرف شيئاً على وجه اليقين، لكن مشهد النجوم يجعلني أحلم. أصلع مثل قمم الجبال العارية، أصلع مع صلع ممتلئ بالعظمة. يوم الشمس مثل يوم الملك، إنه نزهة في الصباح، جلوس على العرش عند الظهر، ومسابقة في المساء. يقول العلم الحديث: الشمس هي الماضي، والأرض هي الحاضر، والقمر هو المستقبل. من كتلة متوهجة نشأنا، وإلى كتلة متجمدة سوف نتحول بلا رحمة. هو قانون الطبيعة، وبسرعة وبشكل لا يقاوم ننجذب إلى هلاكنا. الأصوات الأساسية الثلاثة في الطبيعة هي صوت المطر، وصوت الرياح في خشب بدائي، وصوت المحيط الخارجي على الشاطئ. إذا كان مشهد السماء الزرقاء يشعرك بالبهجة، إذا كان نصل من العشب ينبت في الحقول لديه القدرة على تحريكك، إذا كان لأشياء الطبيعة البسيطة رسالة تفهمها، ابتهج لأن روحك حية. في كرة القدم، حتى عندما تبذل قصارى جهدك على أرض الملعب يمكنك الفوز أو الخسارة. هذه هي طبيعة اللعبة. الفساد والاختلاس والاحتيال، هذه كلها خصائص موجودة في كل مكان. إنها للأسف الطريقة التي تعمل بها الطبيعة البشرية، شئنا أم أبينا. ما تفعله الاقتصادات الناجحة هو تقليلها إلى الحد الأدنى. لم يسبق لأحد القضاء على أي من تلك الأشياء. هؤلاء الموسيقيون الرشيقون في الهواء، الذين يبدون أسلافهم الفضوليين، والتي منحتها لهم الطبيعة عاراً من الفن.